قولها. يا ريتني معك. شو قلنا ذكريات هون؟ شو أخذك لهنيك؟ جيت مع بنتي بدها تسجل ابنها. ليلى وين رحتي؟ ماشي هون هون، النت ضعيف. يا الله، بتتذكري؟ أول ما شفت الباحة والصفوف رجعت شي 40 50 سنة لورا. يا لطيف يا لطيف على هديك الأيام. في أحلى منها يا ليلى؟ لا والله، أحلى أيام بالعالم هي أيام المدرسة، وأحلى رفقات بالعالم هن رفقات المدرسة. تذكرتك وتذكرت أيمن، وتذكرت سوار، وتذكرت شقاوات المدرسة. يا لطيف يا لطيف. شو بدي أقول لك؟ بتنزلي على البزورية؟ ايه بننزل على الشام القديمة، بزورية، النوفرة، إيمرية. شو عندك؟ ايه ايه بنزل. رح استناكي بالحريقة. ايه؟